الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعزه من عذاب القبر ومن عذاب النار وأعزه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز
سيئاته اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت أعلم به إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم عبدك اشتاق في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار فقه من فتنة القبر وعذاب النار فقه من فتنة القبر وعذاب النار اللهم أنت ربها وأنت خلقتها وأنت هديتها إلى الإسلام وأنت أعلم بسرها وألانيتها جعلنا شفعاء فاغفر له وارحمه جعلنا شفعاء فاغفر له وارحمه جعلنا شفعاء فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اغفر له وارحمه اللهم أعزه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم أعزه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم أدخله الجنة الفردوس اللهم أدخله الجنة الفردوس اللهم أدخله الجنة الفردوس وقه من فتنة القبر وقه من فتنة القبر وعذاب النار ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله